تمام محمد انا. محمد مو. شوفوا اليمان متعارك ويا عمه وسد التليفون وبكى، وهسه عمه ما يخليه يصعد بالسيارة، وبعد شلون خالته خاف عمه يشوفه. شوف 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 شلون خالته. تعال تعال تعال، ليش تحكي على عمو اشرف؟ ايش قال لك؟ ايش قال؟ لا ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ ايش قال لك عمو؟ ايش قال؟ احكي على عمو اشرف. وتبيد عندي ورا. تقبلها انت؟ تقبلها انت؟ يلا يلا مشينا يلا. اقول لك يا راح ارجع منها، راح ارجع منها على الكاميرات واخلي عمو اشرف يشوفك. لا البد هنا، البد هنا. لا البد هنا، البد هنا، البد البد. يلا هسه ارجع. البد البد البد. قل لها هسه ارجع. ارجع؟ يلا ارجع. لا لا قوش. انا بطلتهم تحبطهم يوم طحنا على ابوي ودبينا بعداد الجديدة. احنا رايحين نجيب طاطع وعلوش وبيبي. شباب ضحكنا على ابوه وقلنا تعالوا ويانا وذبيناه بغداد جديدة وجينا، وهسه رايحين بس انا ويمان. احنا وظل يركض ورانا وعفناه بالشارع وشردنا. ونروح وبواحد بغداد جديدة. هسه اقول لك يا نجيبه بعد. نجيب علوش هواي وبعدين نخابره قل طلعنا على الشارع. انتظرنا على الشارع ونجيبه ويانا. خوش فكرة والله. يلا حتى بعد مرة ثانية ما يسويها بينا. اي والله. هاي سوينا بيه شو سوينا بيه هسه احنا؟ يلا سوينا بيه مقلب. اي مقلب. مقلب سوينا بيه، بس هو يسوي بينا مقالب؟ اي بيبي هو اللي يسوي بينا مقالب، احنا هم نسوي بيه مقلب. بيه مقلب. اي حتى مرة ثانية بعد يتوب. باي. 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 شباب تو بنتي علوز نروح نجيب حمودي يم العمارة. يعني بنجيب علوش نروح نجيب حمود من العمارة. ايه. شباب يقول لكم من راح نجيب علوش ونجي؟ نروح للعمارة نوب نجيب حمود ويانا، لان حمود بالعمارة هناك. انت مشتاق لحمودي؟ شوية. مشتاق له شوية؟ أيوة. صاحبك هو. ها؟ غير صاحبك هو. شاطر ابوي انا بعيد. يا هو. ابوي ابوك ضل ورانا بعيد. بعيد؟ اي خطيه. قل له باوع مرة ثانية لا تسوي بينا مقلب، احنا المقالب. بعدين يا توت بينا معالب اتتتو على شيء، على المقلب الثاني لك. هذا المقلب الثاني، دير بالك تسوي بينا مقلب بعد. دير بالك. دير بالك، قل له احذر من عندنا. احذر من عندنا. اي قل له احنا متفقين عليك. دير بالك. وش تقول عمو اشرف على السيارة؟ طحنت علي عموتها ببردت بسيارة وطحنت. يعني هو قال لك وين اصعد بالسيارة؟ والله ايه. وانت جبت السيارة وصعدت بيها. إيه. بس هي يقول لك السيارة هسه مو مال عمو اشرف. ها. لا بس بنونو. السيارة بس بنونو، قال له دير بالك تحكي انا. بس بنونو هاي الهوية وبس بنونو. الهوية وبس بنونو، دير بالك تحكي انا، قال له ترى قبل بعد ما خليك تصعد بيها. طبعا ما خليك تصعد. اي قال له بس بنونو، نونو ترى ما يقبل. واحد ما يخليه يمر. هاي بنت الهوية. اوفى الهوية اوفى، اوكي بعد مبينة سنوية باسم نونو. دير بالك قال له، دير بالك انت وجاسم. باسم نونو. قال له يوميا تجيبوا له صاجيه بعد، تشرط عليهم شرط. قال لهم شو يجيبوا لك بعد يوميا؟ دائما تديهم تجيبوا له صاجيه. يجيبوا له صاجيه وبعد شو يجيبوا لك؟ خوش ترى ما اعطيكم سيارة. ما اعطيكم سيارة انت ونونو. ايه وجاسم شو تقول له جاسم؟ قلت له بعد انت يا من ناويس اللي هو ما اريد اشوفك. ما اريد اشوفك جاسم. يلا باي. يمان اذا جو المتابعين هسه شو تقول لهم؟ يعني انت مو يمان؟ شباب يقول المتابعين اذا جوني شباب اشتركوا بقناة ابوه مال يان وداني عمود نجيب iPhone Pro المن. شو انت شنو شو انت تسوي اعلان اللي داني انت ظهر وحدك ما حد جايب لك تليفون. شوف شباب هو نحط له احمد نجيب الدرع الرابع. الدرع الرابع شباب، واحنا درع واحد مستلمين الدرع الرابع. شباب حطونا like واشتراك. 50 واحد درع. ابو 50 درع عندي؟ إيه؟ هذاك ما عنده بس واحد. فضل المتابعين. متابعين يحطون لنا هذا عمو عباس حاشي، عمو عباس خبر عمو عباس. يلا هسه جايين. وصلنا. وصلنا. ولي. سدها سدها. يمان المتابعين شافوك ورا البيت. البيت وعلى شافوا المتابعين جو عليه. جيمان يصيحون. شوف شوف ورانا خطيه، والله يصيحون ورانا خطيه. والله شوفوا المتابعين، شوفوا جو عليك. شوف جواب شلون خاتم المتابعين. محمد انا محمد مو يا وانت يا وين. استاذ علاء تفضل، استاذ علاء المتابعين جو علي. استاذ علاء باوع، استاذ علاء شوف شوف ما يقبل، شوف شوف شوف. استاذ علاء، استاذ علاء تفضل ارجع، استاذ علاء ارجع هناك، استاذ علاء تفضل. شوف المتابعين هو وين خاتم. شوف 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 باوع. يلا شوف حاجي قدام قدام فوق فوق. يلا اشياء، يلا سلم عليهم، يلا سلم على المتابعين، سلم سلم سلم، يلا سلم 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 عليهم. يلا شلونك؟ يا تعبان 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 والله تعبان منعس تعبان. عفو يلا هلا حبيبي، هلا بكم هلا بكم كل هلا بكم حبيبي. تقول ليش شرتنا؟ ليش قتلتنا؟ ليش؟ شوف استاذ علاء. ها استاذ علاء. شوف المتابعين كل المدام هنا متابعين وهنا متابعين. ايه؟ شنو؟ انت ليش قاتل هنا؟ احتل ان نروح. ايش ريد؟ شوفوا اليمان اجى منا المتابعين لازم الباب. هاي يمان من راح نطلع؟ المتابعين لازمين الباب منا ومنا. نروح الفرع مال الديوي وبعدين ولك هاي هم لازمين قاعدين يم السيارة مالتنا، منين راح نشريد؟ ها؟ اطلع من هنا، اركض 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 من هنا. اركض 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 اركض. شباب والله صار له ساعة واقف يمي وما عرفته، هذا هو يمان، هذا هو. لا لا لا. ها استاذ علاء يا هو هذا. هذا يا هو استاذ علاء.